اذا السلام عليكم. في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا اداه ديال Meta AI. Meta AI هي واحد الاداة ديال فيسبوك، ديال الانستغرام والواتساب. هي واحد الخدمة ذكية كتستعمل الذكاء الاصطناعي باش كتعاون الناس مثلا بالزربه يجاوبوا على الاسئلة ديال مثلا ديال les abonnés ديالهم ولا ديال الناس اللي مثلا كيطرحوا عليهم اسئله، يقدروا يجاوبوهم بواحد الشكل سريع باستعمال الاداه. هاد الاداة بحال الشكل تاع ChatGPT، كتعطيك حتى هي اقتراحات وكتساعدك حتى كتصيب كتجاوب على الاسئلة ولا كتصايب المحتوى ديالك بكل سهوله. هاد الاداة كتقدر تعطيك افكار، مثلا الا كنتي مثلا كدير منشورات في الفيسبوك، بغيتي دير شي منشور في الفيسبوك ولا انستغرام وما عرفتيش اشنو تكتب، هاد الاداة كتسهل عليك الكتابه، كتجينيري لك النص وكتعطيك حتى الصور، وتقدر تستخدمها حتى بالترجمة وتشرح لك المعلومات بسرعه. اذا كتسهل بزاف ديال الامور في التواصل وكتعطيك حلول ذكية وافكار جديدة بلا جهد، بلا ما تجهد راسك. اذا غادي نبداو، مثلا غادي ندير واحد المثال بسيط. الا مثلا انا في الصفحة ديالي ديال الفيسبوك مثلا، غادي نكريي واحد ال post. مثلا بغيت نكريي واحد ال post وما عرفتش، ما عنديش واحد l'idée، ما عنديش واحد الفكرة مسبقه. اذا غادي نمشي Meta Business Suite هنايا، مثلا غادي نجي مثلا نمشي مثلا نشوف وقتاش بغيت نكرييه. مثلا نقدر نبروغراميه دابا ولا نقدر ندير programmation بعد. مثلا ندير واحد ال programmation ديال مثلا في le mardi 14، مثلا في نهار 3 4 نقدر مثلا ندير programmer واحد ال publication. هنا كنختار مثلا غندير بروغراميها مثلا مع 7 هنا في فيسبوك وفي انستغرام، تبروغراما ليا مع 7. اذا هنا دابا هنا خصني ندير ال contenu. الا ما عنديش واحد الفكرة مسبقة، كنقدر نجي انا دابا connecté بال compte تاعي ديال الفيسبوك. دابا هذا المتصفح اللي كتشوفوا هنا مكونيكتي في الفيسبوك، مكونيكتي في، كنجي direct كنكتب مثلا Meta AI. اذا كيعطيني direct المنصة تاع Meta AI. غندخل ليها، غادي يكون كلشي مauthentifié، حيت الا ما كنتوش، الا حليتوها في واحد الصفحة اخرى من غير الصفحة اللي نتوما دابا مauthentifiés فيها، غادي يطلب منك ال login وال mot de passe، خصك تكريي compte جديد. اذا déjà مكريي فيها compte، déjà انا داخل ليا بال compte تاع الفيسبوك تاعي. مثلا غادي نجي غادي مثلا باش ندير هنا واحد المنشور، غادي نقولوا مثلا غندير texte وغندير image. اذا كنعطي ال prompt تاعي في ChatGPT، غادي يعطيني مثلا واحد ثلاثة الافكار بسيطة اللي غنقدر نستعملها في ال post تاعي. اذا نقدر ناخذ مثلا، الا كنت مثلا ما عنديش الوقت، نقدر نشد هذا ال post هذا نحطو هنا، نقول مثلا بغيت ندير post ماشي غير كتبه، بغيت نزيد فيه حتى image باش يكون جذاب اكثر. donc غنجي للاداه تاعي، غادي نقول ليه مثلا génère image de ça، مثلا غنقول ليه عطيني générer ليا des images. اذا الان هو كياخذ هاد ال prompt اللي عطيتو تاع ChatGPT، وهو فهمني اشنو بغيت نقول. donc كنختار دابا l'image اللي بغيت نختارو، مثلا هادي، كتكليكي هنا باش كتيليشارجي l'image ديالك. من بعد كتجي ال post تاع الفيس هنايا، ال post تاعك. من بعد غندير ajouter une photo. اذا هذه هي l'image ديالي، ها هو غادي يحطها ليا. اذا دابا ها ال post، انا قدرت ندير واحد ال post بشكل سريع، وقال لك مثلا هنا proportions non comprises. تقدر هنا مثلا هنا تقدر تبدل تقاد مثلا التصوير مثلا ديالك. باش ما يكونوش des erreurs، باش يعطيها بالشكل المناسب باش تبان بواحد الشكل مزيان في الفيسبوك. اذا هاني دابا قدرت ن programmer، دابا قدرت ن créer واحد ال post بواحد الشكل اللي سريع وما داش لي الوقت بزاف. تقدر تعاود هاد الطريقة هادي باش دير une programmation ديال les posts تاعك ديال السيمانة ولا حتى ديال الشهر بواحد الطريقة اللي احترافية وزوينه و بال texte وب l'image، يعني اي حاجة كتكون فيها حتى التصويره كتكون جذابة اكثر من الا كان فيها غير le texte. اذا هذا ما كان، شكرا على المتابعة ونضرب لكم موعد فيديو قادم ان شاء الله.